السلام عليكم. اليوم عندنا شوربة فريك بالخضر من قناة سيليا ماغ. في الطنجرة تاعك لوحي زيت، سمن، دجاج، بصلة متوسطة مرحية رقيق، ثوم مهرس، قليهم مليح ومن بعد زيدي لهم حبة طماطم متوسطة مسكرفجة، حبة زرودية متوسطة مقطعة على زوج، حبة بطاطا صغيرة مقطعة على زوج، وحبة courgette متوسطة ثاني مقطعة على زوج، كمية تاع حمص وكزبر مقطع. خليهم يتقلاو مليح مليح ومن بعد تبلي بملح، فلفل كحل، عكري، راس الحانوت وكزبر مرحي. زيدي خليهم يتقلاو bien ومن بعد زيدي لهم واحد الكاس تاع ما ولا نص كاس باش ما يشيطوش، وخليهم يزيدو يتقلاو. ومن بعد زيدي طماطم مصبره الكمية اللي حبيتي، خليها هي ثاني تدي وقتها في التقليه. ومن بعد مرقي بالماء سخون، وكي تغلي لوحي لها الفريك بعد ما تغسليه، ولوحي لها ورقة تاع رند. كي تلحق المرقه نص طياب لوحي قرن فلفل خضر حار اذا حبيتي، اذا عدتي تحبي الحار. وكي طيب الخضرة هذيك نحيها مع شوية برك تاع مرق، وارحيها بال bras mixeur، وعاودي رجعيها للكيكوطه. قسمه تغلي برك شوية زيدي لها كزبر مقطع، قسمه تهز الغالية برك وطفي. جات بزاف بنينه ومفيدة كي عاد فيها الخضرة ونوع من الحبوب. مشكورة صاحبه الوصفة، ونتلاقاو في فيديو اخرى باذن الله.